الفيديو اليوم لعشاق ال buffalo sauce، strips buffalo ولا أطيب. تعالوا نشوف الطريقة. تشكيلة البهارات اللي بتحبوها على الدجاج: أوريجانو، فلفل أبيض، وبهارات دجاج، و buffalo sauce. رح نعمل أطيب خلطة نقع. قطعت صدور الدجاج بشكل شرايح طولية وتبلتن بكاسة من اللبن السائل، نص كاسة من ال buffalo sauce، وتشكيلة بهارات الدجاج اللي فرجيتكن إياها بالفيديو، وشوية ملح. وقلبت الدجاج بالتتبيلة كتير منيح وتركته منقوع شغلة ساعتين زمان. بدنا نجهز التغطية. بدي طحين مع نفس البهارات اللي حطيتها بالتتبيلة وشوية baking powder. بغلف قطع الدجاج بخليط الطحين وبزيت غزير وحامي، بقليهم على نار عالية لحتى تستوي معنا ويصير لونها ذهبي وريحتها فايحة بكل البيت. وشوفوا ما شاء الله كيف طلعت ذهبية وبتشهي القلب. هلأ بدنا نصلح صوص بوفالو على النار مع شوية زبدة وشوية عسل، بحركن لحتى أحصل على القوام المطلوب. وتمتعوا بأطيب.